جيت باش نتعشى. نتوما شوفوا الفطور كيفاش عامل، فيه كاع هاد الحويجات هادو ب4 اورو، القهوة والبيض والحرشه والطويجن د الخليع ب4 اورو. فن الصراحه. انا شديت البيتزا. الصراحة الماكلة فيه واعرة ورخيصه. كما كتعرفوا، البارح انا تحرقت من هذيك البلاصه، عرفتي؟ لا حول ولا قوة الا بالله. العين هذيك كي خرجت من ال live ديال الراجل، كنت كنتفرج معاك، داخله مع guest، كي خرجت من تما كي مشيت ندير المسمن، قلت نعدل زعما الصباح نفطر به هكا ولا ندير ميريندا ويشيط ليا الصباح نفطر به صح، وانا نتحرق، عرفتي؟ بحال طرطقت فيا شي bombe، الله يستر. هانتوما شنو شديت، البيتزا الدجاج، جاتني زوينة الصراحه.